والله يا شهيد انا لقد فرحنا وحزننا على فراقك، فرحنا لان الله سبحانه وتعالى اعطاك ما تريد، وهذه امنيتك ان تكون من الشهداء في سبيل الله عز وجل، وسعيت لاجلها فاعطاك الله ما تريد لانك طلبت ذلك بصدق، وحزننا على فراقك. تكبير الله اكبر. تكبير الله اكبر. حزننا على فراقك لاننا لن نجد مثلك ولن ياتي مثلك ابدا، صادقا مخلصا خرج لله عز وجل. والله ما كان مبتغاك رياء ولا سمعة، ولا لأجل الغنيمة، ولا لأجل منصب، إنما خرجت لله. أنت من الذين يعدون على الأصابع أنك خرجت لله رب العالمين. أنت الشهيد عند الله بإذن الله الآن، ولا نتألى على الله عز وجل. أبواب الجنة بإذن الله قد فتحت لك، والحور باستقبالك. هنيئا لك أن أعطاك الله ما أردت. تكبير الله أكبر. تكبير الله أكبر. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون، بل أحياء ولكن لا تشعرون. هنيئا لك يا شهيدنا، هنيئا لك يا شهيدنا، هنيئا لك يا شهيدنا، هنيئا لك أن أعطاك الله ما أردت. خرجت من الدنيا لا لك ولا عليك، ما سمعنا عنك إلا كل طيب وإلا كل خير، وما سمعنا عنك إلا خرجت مجاهدا في سبيل الله تبارك وتعالى. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله، والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت، فقاتلوا أولياء الشيطان، إن كيد الشيطان كان ضعيفا. أسأل الله أن يتغمد